خليه خليه خليه. الشعب كيعاوننا. Voilà. الشعب كيعاون البلاد، راه الشعب كيصلح غير البلاد. كما كتسمعونا دابا في المنطقة ديال سيدي مومن، بالضبط حي اكدال، اندلع هذا الحريق هذا تقريبا مع شي 10 د الليل، تقريبا 10:30. جاو رجال الاطفاء بقاو كيطفيو في العافية تقريبا من 10:30، كما كتشوفوا شي 12:30 للوحدة تقريبا، وباقيين كيطفيو فيها. وهادشي اللي عطى الله، ونتمناو من الله تبارك وتعالى ما يكونوش ارواح وما يكونوش، نتمناو من الله تبارك وتعالى هادشي اللي نتمناو. كانت هنا كانت جلسه ديال العود، جلسه ديال العود، وكاين واحد الحمام هنايا، وكاين la ferraille كما كتسمعوا، كاين la ferraille. ونتمناو ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله ما يكونوش ارواح، نتمناو هادشي اللي نتمناو. انا من الساكنة ديال هذه المنطقة هذه، oui انا من الساكنة ديال المنطقه. وكما كتشوفوا راه باقي العافية شاعله لحد الان، راه تقريبا الوحدة ديال الليل دابا، راه 3 السوايع وما كيطفيو فيها، راه باقية كما كتشوفوا فيها. ونتمناو من الله تبارك وتعالى خير ان شاء الله، نتمناو خير ان شاء الله. خويا كنا في الدار وشفنا تفاجئنا بهذا واحد السيد داير واحد ال live في الفيسبوك، وكان واحد الصديق ديالي عنده واحد المحل هنايا واتصلت به في التليفون. فعلا جينا لعين المكان، الحمد لله بعدا بعيدة شوية على المحل ديال السيد، وكانت خسائر كبيرة شوية، والناس تكرفسوا شوية هنايا مع الدخان. والتحيه للوقايه المدنية اللي جات في عين المكان وحاولوا كيحرصوا هذا ال problème هذا ديال العافية. لا شحال شي تقريبا شي 3 المرات، ياك شي 3 المرات هي كتشعل نفس الديكور. كيديروا هذاك الشيء اخويا ديال la ferraille، داك الشيء ديال la ferraille ديال الطوموبيلات وديال هذيك الصوفه، واحد laine de roche كيخدموا بها كتباع حتى هي la ferraille. نعم ما سمعتكش. نعم السبب اخويا ما عرفناش، والله ما عرفناش السبب، ما عرفناش.